والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت. بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا. بسم الله الرحمن الرحيم طاسيم تلك آيات الكتاب المبين نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون